ثق على يقين. من حسن الظن بالله أن تعلم أن الله يقول: إن الله لا يضيع أجر المحسنين. وإذا جاء أحد تدل على الطاعة، تدل على الخير، تريد أن تقسم الشر في نفسه وتحثه على الخير، على أن يغلب هواه، وعاندك، فقل له: إن الله يقول: وما يفعلوا من خير فلن يكفروه. لا يمكن أن يضيع. الله لا أحد أصدق من الله. الله يقول: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إن يخبر عن ذاته، لا نضيع أجر من أحسن عملا. والله إن أقرب الناس إليك وألصقهم بك قد يضيع بعض أمرك وينسى بعض كلمك ويفوت عليه بعض عطاياك، لكن ما تصنعه، تفعله، تقوله، تعمله وتريد به وجه الله، والله لا يمكن أن يضيع ولو كان حبة خردل. فالله لا أحد أصدق منه وعدا ولا أصدق منه قيلا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. فيأتيك، وهذا وارد، من يهون هذا الأمر في عينيك في نفسك، ومن يريد أن يقوض أركانك ويضعف إيمانك ويحول بينك وبين الطاعة، تغلبه إذا عظم يقينك بوعد الله. فإن قل يقينك بوعد الله فأنت وهو سواء، لم يعد له فضل عليك. لكن إنما دفع المؤمنين إلى الطاعات أحجم بالمؤمنين عن المحظورات عظيم ثقتهم ويقينهم بأن الله لن يضيع شيئا مما عملوه يريدون به ابتغاء وجهه تبارك اسمه وجل ثناؤه. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة، وقال ربنا: ولا يظلمون نقيرا.